Yo الخوت، ومرحبا بكم في فيديو جديد. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. ملي كنت اول ما كتشوفني معك ايوب، كندير فلوغات، كندير reaction بطبيعة الحال. اليوم كاينه reaction، شي حاجة اللي هي جاية مزيانه من القدام. بغيت غير واحد الحاجة ديروها، اللي كنت اول ما كتشوفني دير واحد ال commentaire ودير t'abonner وتبارطاجي مع صحابك. صوت شكون بزاف. نبداو على بركة الله. غنغنوا حكايات ونديروا حكايات، بغاو حكايات. غتغنوا معايا ياك؟ وهو دلعاي. تحية ناس طنجة، الشمال كامل original. ولكن بالنسبة لهاد وهو عيطت لي صاحبتي وقالت لي اش بان لك نخرجوا نشربوا قهوة ونبرقوا. قلت لها عطيني نص ساعة نكون عندك. عندي واحد ال outfit واعر، قلت نوجد راسي معاكم. outfit ديالنا اليوم ensemble، شوفوا la couleur ديالو vraiment كتحمق. ما عرفتش شنو جاني على les couleurs في هذا الصيف. يلا لبسوا. انا احسن خرجه عندي هي نخرج مع شي صاحبتي ونبقاو نتعاودوا، وتعاود لي كاع داكشي الجديد اللي كاين في حياتها ونعاود لها الجديد في حياتي، ونبقاو عاطينها بالتبركيك تبركيك تبركيك كنعياوش. Oh my God vraiment جا كيحمق، يطول عليا شي شوية ولكن ماشي مشكل. كيفاش جاكم البنات؟ قوت اللي عجبني ما لقيت ما نقول. دابا ندوزو les accessoires، غادي نلبسهم مع هاد ال bracelet هادو. خوت اسمحوا لي في الفيديو ما غادي نقول حتى شي حاجة، غاب الله ما غادي نقول والو، حيت راكم عارفين. نتوما قولوا في ال commentaire، نتوما اللي كتشوفوا فيا حاليا قولوا داكشي في ال commentaire. اما انا والله ما غادي نقول لكم شي حاجة، ما غادي نقول والو. نتوما قولوا في ال commentaire. البنات راه عيقتوا عليا بزاف فاش نكون انا ناعس tranquille مع راسي، ما تبقاوش تعيطوا ليا عافاك الحمامة فتح live باش تعطينا النصائح، عافاك الحمامة عندي مشكل مع راجلي. ما تبقاوش تصونوا على السيدة صاحبي، ما تبقاوش تصونوا على حمامه، الله يهديكم. واه يا رب العالمين، واه رب العالمين. شتي وحمامه، حمامه ولا الجلالي كسكيليا، شنو هادشي؟ شوف شنو ولا كنشوفو. علامة نازد والله شي علامة بالله. الله يهديكم شي شوف، سير الله يعفو لك السي حمامه. كارثة أخرى ديال بنت قاصر تعداو عليها 18 شخص في مدينة السمارة، وغنزيدكم الكارثة وهي أن اللي وقع لطفل موسم جديد أقل بكثير من اللي وقع لهاد البنت مسكينة. علاش؟ حقاش الناس في السمارة كيقولوا أن والدتها هي اللي كانت كتعطيها لهاد الناس. لا، وغنزيدكم مازال في هاد الكوارث اللي وقعوا لها الطفلة اللي ما لقات معاها حتى حد، وهي ان المتهمين اللي كيقولوا ما بين 16 و 18 ويقدروا يكونوا اكثر بكثير من هذا الرقم. راه شتي ولا كنشوفوا قال لكم واحد المثل، كاينين الانسان اللي مريض هو راجل ولا هو، ولكن هو راه مريض، فهمتي؟ مريض بهذاك المرض تيقولوا ليه مريض وصافي، بلا ما نشرح لكم بزاف. كيدوز غير الدراري الصغار كيمشي ليهم. ما فهمتش هاد الناس هذا والله اخويا ما فهمتهم بالله. باشي مسكين 14 واحد اللي تعداو عليه البنية هادي ما كيجبد السمن. يا تو كيجبد السمن. ماشي مشكل الا كانت عزبه وبيضه توكل على الله. وانا باغي نلقاها عزبه، انا ما تكونش بحال الاولى تصدمني. شنو طرا لك؟ كيفاش الاولى؟ حيت انا مزوج ومطلق، راه قلتها سمعتيها. لا قول لي شوف، بلاتي اختي الله يكثر خيرك، خليك اختي جالسة الله يكثر خيرك، لان السيد لربما راه طاح في واحد dépression مع الانسان، حيت هو مزوج ومطلق ما عندوش الاولاد. لربما دابا شنو اللي وقع بالضبط؟ دابا واش دابا انت السيد هذا وقع ليه واحد المشكل مع الجوزه ديالو اللي كان مزوج بها. هاد السيد تزوج على اساس باللي هي باقي عزبه، ولكن فاش داروا بغا يديروا داكشي عطاتو واحد العذر اللي هو باللي راه فيها هذيك المرضى اللي كتجيكم البنات كل شهر، هي هذيك. بدات كتهرب ليه السيمانة الاولى، السيمانة الثانية مشاو عند الطبيب، عند الطبيبة عفوا، على اساس باللي هي باقي عزبه، ولكن قالت لهم الطبيبة باللي راه هي جيعه داخله عنده هذا النطاق امراة. كتسكلي البنات. شوف الانسان اللي غادي يبدا صون ديال الزواج الاساس اللي هي باقي عزبه عادي، الاساس ماشي عزبه وتزوج بها كيف من النطاق بلا ما نحشمو بهادشي، حيت هادشي راه باين واضح اللي هو اساس على سميتو. الانسان اللي بغا راجل بغا يتزوج ماشي مشكل، يقدر يكون واحد النطاق اللي هو اشنا هو هذا النطاق هذا تيكون. كيفاش غادي نشرح لكم تقدروا تفهموني اكثر؟ المراة او البنت اللي بغات تتزوج وهي ماشي عذراء كما تيقولوا، وخايفة من الراجل ديالها المستقبلي اللي غادي يعرفها من بعد، ولكن تقدر تصارحو تقول ليه شنو كاين، شنو المشكل اللي عندها. ولكن اللي كان راجل متفهم يقدر يدير عين شافت عين ما شافتش. هادشي كامل اساس تيكون في الاخلاق ديال البنت. ما بقاتش حاجة وحده، ما بقاتش في المشكل واش انتيا عفوا واش انتيا بنت او لا ماشي بنت، كيبقى في الاساس الاخلاق والدين، هذا هو الاهم الحوايج. Hello guys, let's get ready for Nassim Haddad's event. Bon, l'événement غادي يكون في عين دياب، exactement في Morocco Mall. غادي يبدا مع 9، ولكن الدخول غيكون مع 6. Bien sûr انا ما غاديش نمشي مع 6، ولكن المهم سير اخويا، سير الله يحفظك، تبرزيط شاد الحبس، هاد الحموضة ديال هادشي اصاحبي. هذاك peignoir اللي لابس اخويا كنشك فيك، ملي الشك في الفيديو الاول في الفيديو هذا، ملي شك في الفيديو هذا اخويا عرفتك. الرجال ما هم بالرجال والنساء ما هم بالنساء، هادشي اللي كاين. ما الله يعفو. اختي راه شعل الاحمر والخضر والليموني وانت مازال واقفة، راه غير هاد اللوينات اللي عندنا غير تحركي. ما يمشي. أقول في كلمة واحدة: الحمد لله الذي نجانا وأغرق فرعون. جبت لي الدوخه اختي، دايرة بحال شي كروفيطه كدور. ديك الباس لا حول. المهم قصير الفيديو ديالنا، كنتمنى يعجبكم، كنتمنى يكون ريت الاعجاب ديالكم. ثم طوشتكم بزاف. كان معكم ايوب لحية، نشوفكم فيديو الجاي. متنساوش ليا ال commentaire ديالكم، راه كنشوفهم كاملين وكندير لهم التعليق. ثم طوشتكم بزاف، نشوفكم فيديو الجاي. تهلاو في راسكم بزاف، الله يعاون. ايا صوت الشارع، يا فين حقوقي، يا فين احلام الضيعة، الشباب كيحلموا ولكن الحياة صعيبة. يا الناس كتقاتلو تا كيفاش.